تعي لهون، عم ترشي علي مي، عم ترشي علي مي وليه؟ ما بدك تعرف شو السبب؟ شو هي؟ شو السبب؟ شو السبب اللي بيخليك ترشي علي مي وتبلبليني مي هاي؟ بدك تعرف ليش؟ لك ليش؟ لك شو ما كان السبب، والله لاخرب بيتك، عم ترشيني بالمي، ولك حكاية، حكاية بسرعة أحلى ما أطلع بروحك، يلا حكاية. لأنك كنت نايمة ما بعرف كيف بدي وعيك. وليش بدك توعيني؟ ليش بدك توعيني؟ شو السبب؟ بدك تعرف ليش؟ إيه بدي أعرف ليش. امشي. شوف اطلع. شو بدي شوف؟ محمد، مين عمل فيك هيك؟ شو فيك؟ مين ربطك هيك؟ شو فيك؟ قوم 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 قوم، مين عمل فيك هيك؟